حبايب قلبي ربي يسعدكم. لا بدي اعمل مطبق البطاطا. شوفوا هاي البطاطا نوعيتها كتير حلوة، هاي ارقى بطاطا واغلى بطاطا بالسوق. شايفين ما احلاها؟ انا قشرتها على الخفيف لانه قشرتها ناعمة، قشرتها على الخفيف مثل هيك مثلا. شايفين؟ وهي كوسة وهي جزر وهي بوب والبصل. شايفين ما احلاه؟ هذا من البصل مش حيالله بصل كمان، هذا بوب والبصل. وهون راح اعمل رز، راح احط عليه هدول. طبعا حاعمل لهم كمان هلا حبة بطاطا، حبتين بطاطا. وهذا الكوسة لبالليل بعمل له صحن مقلي بياكلوه الاولاد مع زهرة مع هي. هون حطيت الزيت ومولعة عليه، بدي شوح البطاطا واشيلها على جنب. والجزرات، جزرة وحدة هي. غسلتها بمي غالية، نقعتها وغسلتها. وهي البصل بدي اشوحه مع اللحمة، بدي اشوحهم مع بعض. وهي قرفة وملح وورق غار، غسلت ورق الغار وهيل. رح شوحن هون بهاي الحلة، حطيت عليها شوية زيت، الزيت حمي. وهاي البصل، هاي الكوسة كمان. أحمر. حبايبي هاي بهارات بحطها على سلق اللحمة، هاي كاري وكركم، وهي كزبرة، وهي كمون، وهي جوز الطيب، وهي فلفل أسود. بحط عليهم كمان مي. هاي حطيت عليها مي. رح شوح البصل شوي. وفي ثوم كمان. وهي صفيتهم. هلا راح اعمل فيها الرز. حطيت قطعة زبدة مع زيت زيتون، وهون سمنة، شوية سمنة مع زيت زيتون، يعني مش كتير السمنة. هون شوية بصل، وهون هدول بدي شوحهم. قطعت اللحمة. وهي الثوم شوي هون، وهيك هون ثوم مهروس، البندورة هون وهون. حبايبي هي مية اللحمة حطيتها هون وهون محل ما بدي اعمل الرز والخضرة هون. فهلا ما رح احط بهارات لاني فيها بهارات بهرها، بس رح احط رشة ملح صغيرة. هاي صلصة هون شوي، هون العلبة كلها. هدول بدي اعملهم مع الرز. حبايبي هي رشتين على الخضرة، وهي رشة زعتر بري، وهون هيل شوي، وهي سماق. حبايبي هاي الرز بسمتي، وهاي حطينا الخضرة هون. اللحمة مستوية 100%. هدول ما بيطولوا بالاستواء. شوفوا الرز حبايبي ما أحلاه، شوفوا لي هالمنظر ما أحلاه ما شاء الله. حبايبي هاي الرز شايفين ما أحلاه. خلي البطاطا آخر شي عشان تستوي 100%. هي مستوية، حنشيلها آخر شي. هدول مهروسين. خليها شوي. هاي هي ما شاء الله. طبعا ما حطيت عليها المرقة، شايفين؟ حط المرقة لحالها اللي بيحب.